السلام عليكم، كي دايرين الامهات ديالنا والاخوات؟ نتمنى تكونوا في احسن حال ومرحبا بكم معنا في الكاطو ديال اليوم اللي نتعرفوا على كاطو دانيفرسير. اوكي، نبداو على بركه الله. اول حاجه تنحتاجو غنحتاجو 150 غرام ديال الشوكولا ريش اسود. يعني ضروري غيخصكم الشوكولا ريش نوع ممتاز، حيت بزاف الناس تيتشكاو تيقول لك فاش يبغيو يقطعوا الكاطو تيبقى يتشقق ليهم او تيتهرس ليهم هذاك الكروستيون، حيت ما تيديروش الشوكولا ريش، تيديروا الشوكولا سكر شوكولاتي. ولا درتي السكر شوكولاتي خصك ضروري تضيف معاه شويه ديال الزيت. اوكي، كيف ما غتلاحظوا هنايا انا درت 150 غرام ديال الشوكولا ريش اسود، ودرت معاه 50 غرام ديال البراليني. هنا كان عندي واحد البراليني كنت صايبته وكنبقى عندي القاع ديالو ناشف بزاف، يعني غنضطر باش نجريه غنزيد له واحد شويه الزيت. لاحظوا معايا هنايا 50 غرام ديال البراليني، 150 غرام ديال الشوكولا ريش نوع ممتاز. غادي نضيف واحد شويه الزيت باش نكاسي هذيك النشوفيه ديال البراليني اللي كان عندي، حيت حنا تنعرفوا يعني فاش تنصايبوا البراليني بعد المره داك القاع التحتاني تيبقى ينشف. فوالا، بقى عندي داك القاع التحتاني. انا حاولت نزيد له دابا الزيت قدامكم ونحرك. اوكي، حتى ولا عندي ليكيد. نتوما تقدروا تزيدوا واحد شويه الزيت، ولكن زيدوه حتى الاخر الا شفتوا راسكم غتحتاجوه عاد زيدوه. فوالا، هنا زدنا 50 غرام ديال الفيتين. بالنسبه للفيتين الناس اللي تيتشكاو انه تيبرد ليهم يمكن ليهم يسخنوه في الفران، يعني يطلعوا الفران ل 150 درجه. الا كان عندك فران الغاز غدير حراره معتدله وتدخل الفيتين ديالك فيها حتى تخليها واحد 6 دقائق، يعني غير يدفى وراه غيولي مقرمش ان شاء الله. فوالا، وتخليوه حتى يبرد عاد خدموا به. فوالا، هذا تيتسمى الكروستيون او فيتين. 150 غرام ديال الشوكولا ريش اسود. يمكن لكم ديروا الشوكولا ريش اولي، الا كان متوفر عندكم اولي يمكن لكم ديروه. تديروا 50 غرام ديال البراليني، من الاحسن البراليني تكون يعني مزيانه، يعني حتى الا كان بقى عندكم هذاك القاع ناشف ولا شي حاجه زيدوا فيه واحد شويه الزيت باش يولي جاري واحد شويه. فوالا، هنا تنخدموا ديجا لي بيسكوي ديالنا ولي بيسكوي اللي لي جينواز ديالنا ولي بيسكوي اللي غنحتاجو ديما تنخدموهم ليله قبل. يعني انا ديجا هنا صايب جينواز كحله، هي والبيسكوي مازارا. بالنسبه لهاد جوج ديال لي بيسكوي راه غتلقاوني حاط لكم الرابط ديالهم في صندوق الوصف، دخلوا تفرجوا فيهم. الناس اللي عندهم فران ديال الغاز وبغاو يطيبوهم يعني ديما يخليو البلاكه اللي فيها الجينواز او البسكوي ديالهم تكون بعيده على النار، وبلا ما تبقاو تشعلوا الفوق، يعني شعلوا فقط لتحتاني وسدوا عليه ما تحلوش عليه، وان شاء الله راه غيطيب لكم مزيان. فوالا، هنا تنبدا نيطالي الكروسيو ديالي. بالنسبه للاطار يعني غتستعملوا اللي العرض ديالو 26 على 26، يعني كاري، يعني اطار كاري 26 على 26، 26 سنتيم. وتنبداو نيطاليو بشويه علينا. لاحظوا معنا كيفاش تيجينا الكروسيو نتاعنا، تيجينا ساهل حتى في الايطالاج ديالو او في الدريساج ديالو فوق من الجينواز. وديما لي جينواز ديالنا تنبانشيوهم او تنامبيبيوهم بالسيرو اللي تنديروا 100 غرام ديال الماء مع 50 غرام ديال سنيده فوق النار حتى تيذوب ليا هذاك السكر وتيبدا يطبخ ليا الماء، وتنطفي عليه وتنخليه يبرد. يعني بالنسبه للسيرو انا تنوجدو مع لي جينواز ولي بيسكوي اللي تنكون غنحتاج، يعني تنوجدهم ليله قبل باش هكا يسهل عليا لو طرافاي ديالي. يعني لاحظوا معايا كيفاش تيجي. بالنسبه للكروسيو ديالنا نقدروا نخشيو واحد، الا كانت الليموس ديالنا عندنا واجدين نقدروا نديروهم واحد 5 دقائق في الفريغو حتى يقصاح ويشد راسو، او نقدروا نحطوهم على برا وعاد نبريباريو ليموس ديالنا. لاحظوا معايا هنا من بعد ما خليته تقريبا واحد الساعه على برا حتى نشف راسو، وفي هذيك الساعه انا مشيت وجدت ليموس اللي غنحتاج بهم. فوالا، انا وجدت لاموس بلون وناموس نوار. فوالا، هاد جوج ديال ليموس راه تلقاوني حاطهم لكم في صندوق الوصف. هاد جوج ليموس هما نفسهم اللي خدمنا في الكاطو فوري نوار، يعني الكاطو فوري نوار راه تلقاوني حاطو لكم هادوك جوج ليموس بنفس هادوك القياس بنفس هادوك المقادير. فوالا، يعني ما بغيتش باش ما يجيش لا فيديو طويل بزاف، انا حاولت نحط لكم الرابط ديالهم في صندوق الوصف اللي بغى يتفرج في هاد جوج ديال ليموس. وحتى الجينواز راه غتلقاوني حاط لكم الرابط ديالو وتفرجوا فيهم ان شاء الله باذن الله، راه غتستافدوا فيهم. حيت بزاف الناس تيتشكاو من الجينواز تيعطيهم هذيك الزفوريه ديال البيض. علاش؟ حيت ما تتخليوش البيض ديالكم يتمونطا مزيان عاد تزيدوا السكر. ديما البيض ديالنا تنخليوه يتمونطا حتى تيتمونطا مزيان عاد تنبداو نزيدوا عليه السكر ديالنا. راه هادشي كامل هاد الشرح غتلقاوه
يعني في الدرس ديال لي جينواز. فوالا هنا تنبدا ايطالي. الناس اللي ما تعرفوش ايطاليو او يدريسيو لي موس ديالهم يقدروا هاد لاموس هادي يديروها في ان بوش ويبداو يعمروا السيركل ديالهم او الاطار ديالهم بالبوش. فوالا هنا غادي نبدا ايطالي عادي حتى نحصل على واحد السطح اللي يكون مقاد ومتساوي، حيت بزاف الناس فعلا تيتشكاو تيقول لك بعض المرات فاش نكون ايطالي ما تيجينيش متساوي. فوالا هنا غادي نهز البسكوي مازارا وغادي نحطو فوق من الكاطو ديالي. فوالا على هذا الشكل هذا، وغادي نحاول ندريسيه واحد شويه بالسباتول. بالنسبه للبسكوي مازارا حتى هو غتلقاوه في صندوق الوصف. يمكن لكم ديروا بسكوي مازارا او ديروا بسكوي داغواز اون وازيت، هاد الجوج هادو راه غتلقاوني حاطهم لكم في صندوق الوصف. يعني بسكوي داغواز اون وازيت راه هو اللي خدمنا به الكاطو افريكانو، يعني راه غتلقاوني حاطو لكم مزيان. تفرجوا في هاد لي غاطو اللي دازو من قبل، تلقاوني حاط لكم مجموعه ديال لي زونطرومي اللي درناهم من قبل، يمكن لكم تفرجوا فيهم، يعني باش هكا تولي عندكم درايه ومعرفه كبيره بهذا المجال ديال لا باتيسري فرونسيز. فوالا هنا تنحاول نقادو بسباتيل بشويه. من الاحسن البسكوي ديالكم مازارا ديروه في الكونجيلاتور قبل ما تحيدوا له البابي كويسون. فوالا وفاش نحط البسكوي مازارا ديالي فوق من الكاطو ديالي تنحاول نديرو في الكونجيلاتور يجمد، باش فاش نحط لاموس الاخيره يعني تيجيني داكشي مسطر ومقاد. فوالا هنا تنحط لاموس ديالي بلون، نفس لاموس اللي درنا في الكاطو السابق، يعني راه تلقاوني حاطو لكم. يعني الكاطو فوري نوار نفس لاموس اللي درنا بسكوي نفس لاموس اللي درنا في الكاطو فوري نوار، بجوجهم درناهم فوري نوار وبجوجهم خدمنا بهم في هذا الكاطو هذا ديال عيد الميلاد. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الكاطو، تيجي بنين بزاف وتيجي رائع. وكيف ما قلت لكم يعني بسكوي مازارا يمكن لكم تبدلوه بسكوي داغواز اون وازيت، راه تا هو تلقاوني حاطو لكم كنا درناه في كاطو افريكانو. فوالا هنا من بعد ما تنقادو تنحاول نيطويي الجناب ديالو تنخشيه في الكونجيلاتور حتى يجمد. فوالا لاحظوا معايا. بالنسبه لليموس ديالنا ديما تنستعملوا فيهم شوكولا ريش نوع ممتاز، يعني ما تنستعملوش السكر شوكولاتي او السكر او الشوكولا اوروباج او الشوكولا 5 سور 5، لا ديما تنستعملوا كاليتي مزيانه. هنا الكلاصاج اولي. فوالا بالنسبه للكلاصاجات راه درت لكم مجموعه ديال الكلاصاجات في فيديو واحد، راه غتلقاوني حاط لكم الرابط ديال لي كلاصاج، خصكم ضروري تكونوا عارفينهم حتى هاد لي كلاصاج تيجيو بريو تيجيو لامعين، فقط خصكم تحترموا يعني الطريقه باش خدمتهم، وان شاء الله راه غيجيوكم ساهل. حيت بزاف الناس تيتشكاو لي كلاصاج ديالهم ما تيجيهمش بريو، وكاين اللي تيتشكى تيقول لك فاش يكب الكلاصاج ما تيلصقلوش على الكاطو ديالو. علاش؟ حتى داك الكلاصاج اللي تستعملو فيه النيسلي، والاغلبيه الناس ما تعرفوش يخدموا بالكلاصاج اللي مصايب بنيسلي. هاد الكلاصاج اللي خدام معكم بهم ما فيهمش نيسلي وتيتثبتوا مزيان على الكاطو، يعني واخا تنخوي على الكاطو عمرو ما تيتزو يعني ما تيتقلعش وما تيتجلودش. يعني هاد لي كلاصاج اللي غتلقاو ما تيتجلودوش تيجيو رائعين. هنا غادي نحاول ندير واحد الزواقات يعني عشوائيين بالكلاصاج نوار، حيت كنت تنظن ان عندي الكاناج شوكولا، حيت كنت باغي ندير دي غوزاس بالكاناج شوكولا. هذاك الشيء علاش درت هاد الخطوطه بكلاصاج نوار. وفي الاخر تنتفاجئ اني ما عنديش الكلاصاج، ما عنديش الكاناج شوكولا فقط، وانا نديرو بالكاناج كراميل. يعني كنت عارف راه باقي عندي الكاناج كراميل ما كنتش غندير هاد الخطوطه باش يجيني اسورتي معايا، يعني هذوك لي غوزاس اللي غندير بالبوش يجيوني اسورتي مع الفينيسيون او مع الكلاصاج اللي درت الكاطو ديالي. هانتوما غتفهموا فاش غادي ندير ان شاء الله لي غوزاس، غتفهموني علاش كنت تندوي. فوالا هنا كيف ما لاحظتوا حاولت ندير واحد الكورن. اللي ما تعرفش يدير هاد الكورن يقدر يدير ان بوش ويكب فيه الكلاصاج ديالو ويدير يعني يدير خطوط فوق من الكاطو ديالي. يعني قبل ما تندير الخطوط خصني هاد الكلاصاج هذا اللي درت الكلاصاج اولي خصني نرجعو للكونجيلاتور يجمد، عاد ندير خطوط عليه باش هكا ما يتخسرش ليا داك الخطوط، يعني ما يوليوش عشوائيين مع الكلاصاج. ولكن الا بغيتوهم عشوائيين يمكن لكم ديروهم فوق منه هو باقي جاري. مي انا درته في الكونجيلاتور حتى شد راسو هذاك الكلاصاج، عاد درت فوق منه هاد الخطوط بالكحل. فوالا هنا تيبقى عندكم اختيار، الا بغيتو ديروا هاد الخطوط ديروهم، ما بغيتوش يعني تيبقى اختيار، يعني نتوما والرغبه ديالكم. ومنها باش بلا ما تزيدوا عليكم الخدمه تقدروا تستغناو عليهم. فوالا وترجعوا الكونجيلاتور يجمد على الاقل واحد ساعه او ساعتين. يعني ضروري فاش نبغي نقطع الكاطو خاص الكلاصاج يكون حتى هو شاد راسو.
فوالا انا درتو يجمد، وغادي ندير معكم واحد شويه ديال الديكور اللي ساهل بزاف. انا دوبت هنايا الشوكولا ريش مع الشوكولا اوروباج، يعني درت تقريبا 100 غرام ديال الشوكولا ريش معها 30 غرام ديال الشوكولا اوروباج اللي هو السكر شوكولاتي. ويمكن لك دير اي نوع د الشوكولا، يعني سواء بلون سواء اولي، تيبقى عندكم الاختيار. انا كان متوفر عندي نوار، درت نوار. فوالا تنعمر هاد لي بول ديالي، تنبدا نشد واحد المعلقه وتنبدا نعمر يعني الجوانب ديالهم كاملين. اوكي، من بعد تنحاول نقلبو. لاحظوا معايا كيفاش يهبط الشوكولا خاطر واحد شويه، يعني فاش دوبته راه خليته على برا حتى برد على راحته ولا بحال اللي قرب يتجمع. عاد تنعمر هاد لي بول، لاحظوا معايا باش ما يجيونيش لي فيد في لي بول ديالي. صافي من بعد تنيطوي لا سيرفاس ديال المول ديالي، وتنجيب واحد الطرف ديال بابي كويسون وتنقلبوا عليه. اللي عنده شي كريا ولا شي حاجه يقدر يقلبها على الكريا وتنخليه تماك حتى تينشف. من الاحسن نخليوه ليله كامله ينشف على راحته، حيت شحال ما نشف على راحته شحال ما غاديش يذوب لكم بالزربه. يعني حيت بزاف الناس فاش يصايبوا الديكوراسيون ديال الشوكولا تيديروه في الفريغو، ولا درتيه في الفريغو ان فوا غتخرجوا غادي يذوب لك، يعني غيولي يتلصق لك في يدك. حنا شنو تنديرو؟ خاصك تخليه ينشف على برا بحراره ديال الجو، يعني خليه ينشف على برا. والناس اللي في المناطق الحاره سخونه بزاف خصهم ضروري يطابليوه، يعني يديروا فقط الشوكولا ريش ويطابليوه. لاحظوا معايا انا خليته هنا حتى نشف، ها هو تيبان لكم حتى نشف. تنخليه جانبا حتى تينشف، والوقت اللي تنبغي نديمو ليه عاد تنخشيه في الفريغو. يعني الوقت اللي تنبغي نديمو ليه لاحظوا معايا تنخشي فيه صبعي يعني ناشف. فوالا كيف ما تلاحظوا ناشفه. واللي ما بغاش يدير يعني 100 غرام معها 30 غرام يقدر يدير نص نص باش هكا دغيا ينشف له. يعني شحال ما كان الشوكولا اوروباج كتير شحال ما دغيا تينشف، ولكن شحال ما كان عاوتاني الشوكولا ريش كتير شحال ما تيكون لوغو احسن. حيت الشوكولا ريش معروف المذاق ديالو زوين على او مقارنه مع السكر شوكولاتي. فوالا هنايا من بعد ما درت له الكلاصاج ديالو ودرتو يجمد تنحيد له البابي كويسون ديالو وتنحيد له الاطار، وغادي نحاول نحيد هذوك لي زيكستري ديال لي اون كونتاك مع المول ديالي، ونحطو في كارطون دور او في اللونغيت ديالو او في اي سيبور يعني تكون زوينه باش يبان الكاطو ديالنا. اوكي كيف ما تلاحظوا انا هنا تنحيد لي زيكستري ديالو، تنحيد يعني هذوك الحواف اللي كانوا اون كونتاك مع الاطار، ونبدا الديكوراسيون ديالو. يمكن لي نديكوريه كيف ما ارتحيت، اي ديكوراسيون متوفر عندي، لي ماكارون يعني لي شوكولا لي موتيف ديال الصابلي، اي حاجه متوفره عندي يمكن ليا نديكوري بها. لاحظوا معايا هنا الكاطو ديالنا تيجي غزال بزاف وتيجي بنين، يمكن لكم ديروه في اي مناسبه. هنا لاحظوا معايا دابا عاد حيدته من الكونجيلاتور، يعني درتو تقريبا واحد 7 دقائق في الكونجيلاتور باش يسهل عليا الديمولاج ديالو، ولكن راه تقريبا شي 8 سوايع وانا مخليه على برا. هادشي تنوجدو بكري وتنخليه. فوالا تنحاول نحطو على هذا الشكل هذا، نحاول ندير له لي ماكارو ديالو، ندير له الجنابات ديالو. لاحظوا معايا انا هنا استعملت كاناج كراميل، ديما تيكون عندي كاناج كراميل، وبعض المرات يكون عندي كاناج شوكولا. هنا كنت باغي انا حاب ندير كاناج شوكولا، مي تصدمت لقيته ما بقاش عندي صافي، وانا نديباني بالكاناج بالكاناج كراميل، كاناج شوكولا كراميل. فوالا هنا تندير واحد لي موتيف او تندير دي مورسو ديال النوازيت ديجا محمر، تنقسمو على جوج وتنحطو. ويمكن لكم يعني تلصقوا الصوره الا بغيتو تلصقوا شي صوره، تنجيبوا واحد الباد دامون تنسرحوها تكون رقيقه على شكل الصابلي، يعني بالرق ديال الصابلي، وتنشدوا التصويره ديالنا اللي تتكون في لافوي دازيم تنديروا في الظهر ديالها الناباج، يعني من الاحسن يكون ناباج نوع ممتاز، وتنديرو في الدار ديالها وتلصقوه او تنحطوها فوق من هذيك الباد داموند اللي سرحنا، وتنقطعوا ليها الجناب على قد التصويره باش ما تبانش راه دايرين شي حاجه لتحت، وتنهزوها وتنحطوها يعني في لا سيرفاس او في الواجهه ديال الكاطو ديالنا، وعاد تنبداو نديكوريوها. ان شاء الله يجيني شي كوموند فيه شي تصويره غندير لكم فيديو عليه. نتمنى ان شاء الله الدرس اليوم ينال الاعجاب ديالكم. هنا ماشي ضروري ديروا يعني هذوك لي غوزاس اللي درت بالكراميل، يمكن لكم ديروهم نتوما بالكاناج الشوكولا. نتمنى ان شاء الله الدرس ديال اليوم يكون سهل، ونقدر نكون جاوبتكم على بزاف ديال الحوايج اللي نتوما عندكم فيها تساؤلات. فوالا هنا تندير بالبوش ديكوراسيون هكا كيف ما يعني طاح لكم في بالكم، ديروها وتحطوا فوق منها شي حاجه باش تزيد الجماليه ديالو. هنا انا قلت لكم هذوك